السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات. Aujourd'hui, nous allons faire un exercice sur la trigonométrie du première année baccalauréat sciences maths et sciences expérimentales. غادي نحاول نركز chers élèves بالنسبة لهاد la science seulement على les équations bien les inéquations اللي يعني نركز غير على هادوك الحويجات اللي تيلقاو فيهم التلاميذ difficulty concernant cette année. D'accord. هما لي زينيكواسيون اللي تيكونوا على هاد الشكل هذا كوسينوس ديال شي اكسبريسيون كبر ولا صغر من شي عدد فوالا ولا سينوس ديال شي اكسبريسيون كبر ولا صغر من شي عدد وبعض المرات تيكون عندنا شي برودوي كبر من زيرو ولا برودوي صغر من زيرو. داكوغ. بون بالنسبه لهاد لي زينيكواسيون بور سيت فيديو غادي نجاوب غير على الاولى ولي زوتر غنجاوب عليهم ان شاء الله في لي فيديو بروشان. داكوغ. يمكن لكم نتوما تجاوبوا على لي زوتر من بعد ما تشوفوا الكوريكسيون ديال الاولى كيفاش غادي نخدم. دونك il est très très important الله يرضي عليكم هاد لا فيديو. قبل ما نبدا عندي واحد بتيت كونساي الله يرضي عليكم لي زيليف دو بروميير اني باك سيونس مات بيان سيونس اكسبيريمونطال. الله يرضي عليكم كاع لي فيديو اللي كاينين في لاشين بالنسبه للبروميير باك ايفيتو تفرجوا فيهم هما الاولى قبل ما تفرجوا في لي فيديو ديال ترون كومان لانه لا بليبار ديال لي زيليف تيكونوا تنساو عليهم كاع هذاك لي نوسيون اللي مرتبطين بالتريغونومتري. هذاك الشيء اللي قريتو العام اللي فات. العام اللي فات راه قريتو التريغونومتري بارتي 1 بارتي 2. بارتي 1 في هذاك الشيء ديال لي زابسيس كورفيلين الميزور برينسيبال لابسيس كورفيلين برينسيبال اكسيتيرا. يعني في الدوره الاولى شفتوا لا باز ديال التريغونومتري. دونك سي تري امبورطون تكونوا باقيين عاقلين على داك الشيء. اللي ما عاقلش على داك الشيء وسي ميو دونك راه يكونوا بزاف ديال لي نوسيون مشاو ليكم. قبل ما تفرج في لي فيديو ديال بروميير باك رجع لي فيديو ديال ترون كوما راه كاينين في لاشين. شوف لي فيديو ديال بارتي 1 ولي فيديو ديال بارتي 2. بالنسبه لبارتي 2 راه فيها غير لي زيكواسيون لي زينيكواسيون. دونك سي تري امبورطون انكم تشوفوا هذوك لي فيديو. اللي ملي تضبط امور ديالك بالنسبه للترون كوما راه لا بليبار ديال داكشي اللي شتي العام فات تيتعاود هاد السنه. داكوغ. اللي ابخي تفرج في لي فيديو ديال بروميير باك. تري بيان. هادي كونساي نتوما يمكن لكم تخدموا بها. دابا غادي نمشيو للارض عليكم ديريكتومون لينيكواس بروميير انيكواسيون. دونك عندي هاد لينيكواسيون قال لي ريزودر دون اي. هنا لانترفال عطونا لانترفال موان بي بي. تري بيان. دونك شنو تندير هنايا الله يرضي عليكم شوفوا الله يرضي عليكم هاد لي زيتاب عقلوا ليهم. راه الا مشيتو شفتو كتوبه اللي فيهم تمارين وحلول حتى لا مشيتو لدي سيت مثلا بار انترنت كتلقاو ديفيرونت ميثود. يعني كل بروف كيفاش تيخدم لي زينيكواسيون. مي انا غادي نحاول نعطيكم واحد الطريقه اللي هي غارونتي مضمونه وتحفظ غير لي زيتاب ديالها. تولي ملي تتجاوب ما تلقاش مشكل تولي تتجاوب بسرعه ما تبقاش تفكر شنو غادي ندير شنو فوالا. ولكن الله يرضي عليكم عقلوا عليها مزيان ونتمنى هي اللي تولوا ديروها. دونك بعض المرات تيعطيني شي انيكواسيون تتبان مرونه ولكن على فارات في الغالب تتكتب على هذا الشكل هذا. داكوغ. مزيان. دونك ناخذ لينيكواسيون الاولى عندنا كوسينوس ديال 12 اكس بلس كوا بلس بي سور 3 كبر من موان 1 سور 2. داكوغ. اون بغيت نحل هاد لينيكواسيون. اول حاجه ندير ملي تلقى اكسبريسيون هنا لداخل وهنا عندي كوس ولا سين ولا طونجون ديما نمشي ندير شونجمون دو فاريابل اون بوز. هاد الشي كامل غادي نسميه كرون اكس ولا سميه تي اللي عجبك. اون بوز كرون اكس شنو تتساوي 2 اكس بلس بي سور 3. هادي كنسموها شونجمون دو فاريابل. يعني عوض تنخدم بهاد الفاريابل اكس كنكتب واحد الفاريابل اخر اللي هو سميتو كرون اكس. دونك دابا شنو درت اون بوز كرون اكس كتساوي 2 اكس بلس بي سور 3. انا خدام في لانترفال موان بي سور بي بمعنى هاد بتي اكس راه ابارتيان دانترفال. اول حاجه ندير ونشوف كرون اكس فين غادي تكون. دونك شنو غندير عندي اكس اللي كومبري اونتر موان بي اي بي. غادي نحاول اونكادري كرون اكس. باش اونكادري كرون اكس نمشي اونكادري هادشي. غنضرب هنا عندي 2 اكس بلس بي سور 3 نضرب هادي في 2 وهادي في 2 اش غتولي عندي موان 2 بي. هنا 2 اكس هنا 2 بي. Et après نزيد بي sur 3 moins 2p plus p sur 3 وهنا 2x plus p sur 3 وهنا 2p plus p sur 3. Très bien. من بعد
درت توحيد المقام هنايا دونك غتولي عندي 3 موان 6 بي نون سي موان 5 بي. هنا هاد ليكسبرسيون راه هي غران اكس، وهادي توحيد المقام اون ريديو ميم ديناتور غتولي عندي 7 بي سور 3. دونك شنو اللي عندي دابا؟ دونك ولات عندي اكس الا كانت بتي اكس محصوره بين موان بي باردون غير موان بي و بي grand x ça équivalent que grand x c'est compris entre quoi moins 5 pi sur 3 moins 5 pi sur 3 et 7 pi sur 3. نأطر هاد المعلومة لأنه غادي نحتاجها. Très bien. Après دابا شنو غادي ندير؟ On a cosinus. رجع لي ليكواسيون اللي كانت هادي cosinus ديال 2x plus p sur 3. مالا راه كبر من 1 sur 2 ياك؟ سي ايكيفالون. دابا نشونجي هادي غنعوض هاد ليكسبرسيون بغران اكس غتولي عندي كوسينوس ديال غران اكس كبر من moins 1 sur 2. D'accord? Sachant que grand x, il est compris entre moins 5p sur 3 et 7p sur 3. D'abord, je vais dire, je vais une équation. وهذه parmi les inéquations اللي شفنا العام اللي فات تنعرفوا هادو نحلوهم. يمكن لكم ترجعوا غير لي فيديو ديال العام اللي فات ما تلقاش مشكل في كيفاش تنحلوا هادي. انا باش نحل هاد لينيكواسيون اول حاجه ندير هو كنمشي نرجع هاد لينيكواسيون كنرجعوها ايكواسيون. دونك شنو تنمشي ندير كوسينس غران اكس ايغال moins 1 sur 2 ونحل هاد ليكواسيون سي ايكيفالون. ملي تكون عندي كوس في واحد الجهه خاص الجهه الاخرى حتى هي تكون كوس، لانه عندنا علاقه ملي تكون كوس اكس كتساوي كوس الفا هذا تعني ان اكس كتساوي الفا بلس دو كابي و اكس ايكالا موان الفا بلس دو كابي. نفس الشيء بالنسبه تكون عندنا سينوس اكس وهنا عدد خاص هنا سينوس اكس نديروها كتساوي واحد سينوس ونطبقوا القاعده. لا كانت عندنا طونجونت خاص حنا هنا تكون طونجونت ونطبقوا القاعده. تري بيان. هنا ملي تكون عندنا موان هاد الموان نخليها في بلاصتها ونمشي ل 1 sur 2 راه هي الكوسينوس ديال بي sur 3 ياك كوسينوس غران اكس. باش نطبق القاعده خاص هاد الموان تحيد. باش نحيدو موان اللي تتكون قبل من الكوس كنحيدوها بهاد الطريقه كنحيد هاد الموان وهاد بي sur 3 تنعوضوها ب بي موان بي sur 3. إلا عندنا بي sur 4 بغينا نحيدو موان نديرو بي موان بي sur 4. عندنا هنا بي 6 بي موان بي sur 6 اكسيتيرا. بعد تنحسب هادشي شنو يولي عندي؟ ولا عندي كوسينوس ديال غران اكس تساوي كوسينوس هادي اللي درنا توحيد المقام تولي 2 بي sur 3. دابا نعطيو لي سوليسيون ديال هاد ليكواسيون ايكيفالون. هنا غران اكس اما تساوي 2 بي sur 3 plus 2 kp و grand x شنو تساوي moins 2p sur 3 plus 2 kp. دابا شنو درت؟ عطيت لي سوليسيون غير في ار. حنا خصنا نلقاو لي سوليسيون عندنا فاريابل جديد هو grand x يعني خصنا نلقاو لي سوليسيون في هاد الانترفال moins 5p sur 3 7p sur 3 لانه انا خدام ب grand x في هاد ليكواسيون. كون كنت خدام ب بتي x غنلقى لي سوليسيون في الانترفال moins p p. تري بيان. دونك هنا باش نلقى لي سوليسيون شنو غادي نمشي ندير؟ ناخد هادي غران اكس تساوي 2 بي sur 3 بلس 2 كابي. غادي نمشي اونكادري هادي في هاد الانترفال هذا. دونك شنو ندير 2 بي sur 3 بلس 2 كابي محصوره بين موان 5 بي sur 3 و 7 بي sur 3. مزيان. اول حاجه تندير هنايا هو تنحاول اونكادري كا راه سي ان اونتي ريلاتيف يعني كا راه ابارتيان زد. باش اونكادري كا اول حاجه ندير هو نتخلص من بي باش نتخلصوا من هنا ومن هنا ومن هنا. دونك باش نحيدو بي ما تبقاش تبان لينا كنضربوا هاد لي تاعهم كلهم كنضربهم في 1 سور بي. الا ضربنا هنا في 1 سور بي تختزل مع بي تبقى ليا موان 5 سور 3 ياك. هنا تبقى 2 سور 3 هنا عاوتاني ضربنا في 1 سور بي تختزل بي تبقى ليا غير 2 كا. دو ميم فاصون هنا تبقى ليا 7 سور 3. مزيان. شنو يبقى لي من بعد؟ تولي 2 كا محصوره بين هادي نحولها للجهه الاخرى تولي موان 5 sur 3 موان 2 sur 3 و 7 sur 3 هنا موان 2 sur 3 غتولي 2 كا. هنايا تولي موان 7 sur 3 هنا تولي 5 sur 3. نكملو في هاد البلاصه هادي. هنا نضرب في 1 sur 2 هنا وهنا وهنا دونك تولي عندي موان 7 sur 6 الا ضربنا في 1 sur 2 هنا تبقى لي غير كا
وهنا نضربو في 1 sur 2 تبقى ليا 5 sur 6. هادي تعطينا موان 1 فيرغول شي حاجة، وهنا تعطينا 0 فيرغول شي حاجة. دونك ك شنو تساوي؟ تساوي موان 1 و 0. دونك ك إما تساوي 0 و ك تساوي موان 1. إلا كانت ك كتساوي 0 كنرجع هنايا نعوض ك بزيرو، غتولي عندي سولمون السوليسيون الأولى نسميها كرون إكس أن اش غتساوي 2 بي سور 3 ياك. وإلا كانت ك كتساوي موان 1 غنمشي نعوض هنا ك بموان 1 اش غتولي 2 بي سور 3 موان 2 بي. هاهي إكس 2 تساوي 2 بي سور 3 موان 2 بي. شحال غتولي فينالمون؟ غتولي إلا درنا توحيد المقام تولي 2 بي موان 6 بي غتولي موان 4 بي سور 3. دونك شنو هما لي سوليسيون اللي لقينا؟ ناخدو شي ورقة أخرى. دونك هنا الله يرضي عليكم لقينا لي سوليسيون 2 بي سور 3 موان 4 بي سور 3. دو ميم فاصون إلا كان عندنا كرون إكس كتساوي هادي موان 2 بي سور 3 بلس 2 كا بي. هنا à la fin de même façon on trouve هنا ديجا لقينا السوليسيون الأولى والثانية. on trouve que x 3 شنو غتساوي؟ شنو لي سوليسيون اللي غادي نلقاو؟ غادي نلقاو هنا شنو لقينا دو فال غادي نلقاو إما موان 2 بي سور 3 ولا تلقاو 4 بي سور 3. فوالا. دونك إلا درتو لونكادرومون ديال هادي حصرتوها بين موان 5 بي سور 3 و 7 بي سور 3 ولقيتو لونكادرومون ديال كا على فان غادي تلقاو هاد لي سوليسيون هما اللي غادي تلقاو. دونك دابا شنو اللي عندي دابا؟ شوفو معايا الله يرضي عليك. دونك كوسينوس ديال كرون إكس كتساوي ناقص 1 على 2 سي ايكيفالون كو كرون إكس شنو تتساوي؟ السوليسيون الأولى شنو هي؟ 2 بي سور 3 موان 4 بي سور. نكتبو لي سوليسيون كاملين. إما تكون 2 بي سور 3 و كرون إكس تساوي موان 2 بي سور 3 و كرون إكس تساوي 4 بي سور 3 و كرون إكس تساوي موان 4 بي سور 3 موان 4 بي سور 3. دونك دابا لقيت لي سوليسيون ديال هاد ليكواسيون هادي ها هما فينا. داكوغ سي بون. دابا شنو غادي نمشي ندير؟ كنمشي نرسم واحد لو سيركل تريغونوميتريك. داكوغ لو سيركل تريغونوميتريك انا غادي نجي نحطها لكم ديريكتومون هي مرسومه. دونك تحت من هادشي اللي وصلنا هنا ديروا هاد لو سيركل. فهاد لو سيركل دونك نكتب هنا اون تراس le cercle trigonométrique pour résoudre quoi? هاد لين équation cosinus ديال grand X كبر من moins 1 sur 2 sur l'intervalle. هاد l'intervalle اللي هو متعلق بهاد grand X اللي هو moins 5 pi sur 3 7 pi sur 3 moins 5 pi sur 3 7 pi sur 3. ملي نلقى لي سوليسيون ديال هاد لينيكواسيون غادي نرجع هاديك الساعه نبحث على لي سوليسيون ديال لينيكواسيون اللي تعطات او ديبار، ولكن في هاديك الساعه غادي نقلب على لي سوليسيون اللي مرتبطين ببتي اكس ماشي بكرون اكس. هاد لي سوليسيون اللي غادي نلقاو هنايا مانتنو راه مرتبطين غير بهاد فاريابل جديد كرون اكس. ومن بعد كنرجعو للفاريابل القديم. غادي نوريكم كيفاش ترجعوا للفاريابل القديم. دابا اللي خصنا نركزوا عليه هو نلقى لي سوليسيون ديال هادي في هاد الانترفال هذا. سي بيان. اول حاجه كدير ملي تنبغي نحل شي انيكواسيون كوم سا، وهادشي راه كاين في لي فيديو ديال طرون كومون، كنمشي نرسم لا دروات لي ليكواسيون ديالو كتساوي اكس كتساوي هاد العدد اللي تيكون هنايا موان 1 سور 2. هنا ما تيهمناش تكون سينوس ولا كوس ولا طونجونت. دونك غادي نمشي هنايا بالنسبه للكوسينوس، بعدا تنهضر على الكوسينوس كنمشي نرسم لا دروات لي ليكواسيون ديالو اكس كتساوي موان 1 سور 2. داكوغ. كون كانت عندنا سينوس نمشي نرسم لا دروات اللي تتكون المعادله ديالو ايكغيك كتساوي هادي.
دونك إكس يساوي موان 1 سور 2 فين غادي تكون؟ إلا شفنا مزيان هاد السيركل أنا حاولت ندير هنا واحد 6 المربعات وهنا 6 المربعات باش يسهل عليا دغيا نرسم إكس إيكال موان 1 دومي. هنا راه تتكون عندنا موان 1 دونك موان 1 دومي تكون هنا في الوسط يعني أو ميليو. هنا 3 المربعات هنا 3 سينو راه تنديرو الكوس تنرسمو الميليو. دونك هذا دوات هذا راه ليكواسيون ديالو إكس كتساوي موان 1 سور 2 داكوغ. دونك فوقاش كوسينوس كتكون كبر من ناقص 1 على 2 من تيكون عندنا لي سوليسيون خصهم يكونوا في هاد البلاصه هادي. ديما تتكون عندنا كوس كبر كنشوفو سومون ادروات ديال هاد لا دروات ليكواسيون ديالو اكس ايكال موان 1 سور 2. كون كانت عندنا كوس غران اكس صغر من هاد العدد لي سوليسيون يكونوا غير في هاد لابارتي هادي داكوغ. سينوس كون كانت سينوس ملي تتكون سينوس كبر كنشوفو الفوق، سينوس صغار تنشوفو لتحت داكوغ. و الطونجونت هاديك بحال هاديك الا رجعتو لي فيديو ديال ترون كومون تشوفو كيفاش تنجاوب سي بون. دونك هنايا شنو غندير؟ حنا دابا عرفنا لي سوليسيون غادي يكونوا في هاد لابارتي هادي ياك. وانا قلت لكم تحت من هادشي ضروري هاد لو سيركل كديروها يعني الا عندكم دوفور هاد لو سيركل تطراسيوه هنايا. انا ديجا نطراسي هنايا دونك غنخدم هنايا. دونك كنطراسي لو سيركل هنايا باش أستاذ يبان لي كلشي. كنا حلينا ليكواسيون هاد ليكواسيون لقينا لي سوليسيون ديالها كوس غران اكس كتساوي ناقص 1 على 2 شفنا في التات انيول. دونك هاد الاعداد هادو لي سوليسيون يكونوا اما هنا ولا هنا. الشيء المهم شي غادي يكون في هاد البوان وشي غادي يكون في هاد البوان. دونك بحال 2 بي سور 3 تكون هنايا. هنا راه عندنا 2 بي سور 3. وهادشي علاش نحلو حنا هاد ليكواسيون غير باش نعرفو لي ميزور اللي غادي يكونوا لي سوليسيون اللي يكونوا في هاد البوان وهاد البوان يعني لي بوان دانترسيكسيون ديال هاد لا دروات مع لو سيركل. كاين هاد البوان وكاين هادي كنشوفو لي سوليسيون اللي غادي يكون موان 2 بي سور 3 غتكون هنايا يعني في هاد البوان. 4 بي سور 3 4 بي سور 3 فين غادي تكون 4 بي سور 3؟ الا قلبتو على لا ميزور برينسيپال ديال هادي غادي تلقاوها غادي تكون هنا في هاد البلاصه. الميزور برينسيپال ديال 4 بي سور 3 راه هو موان 2 بي سور 3 دونك هنا تكون 4 بي سور 3 مزيان. وبالنسبه شنو قلنا 2 بي سور 3 موان 2 بي سور 4 وموان 4 بي سور 3 فين غادي تكون؟ الا قلبتو على الميزور برينسيپال ديالها تلقاو هو 2 بي سور 3 دونك تكون هنا موان 4 بي سور 3. لا ميزور برينسيپال نذكر بيه. دونك كيفاش تنحدو الميزور برينسيپال كوم سا بحال مثلا عندي موان 4 بي سور 3 نقدر ندير بحال مثلا 2 بي موان 6 بي le tout sur 3 et après تولي عندي 2 p sur 3 moins 6 p sur 3 تولي هي 2 p sur 3 moins 2 p. دونك بيسكو هذا محصور بين موان بي و بي وهنا عندنا واحد عدد زوج مضروب في بي دونك هذا راه ميزور برينسيپال. دونك الطريقه باش تنحدو الميزور برينسيپال رجعوا غير لي فيديو ديال ترون كومون راه هذاك الشيء راه بيان اكسبليكي ما تلقاوش مشكل سي بون. دونك انا في هذه المرحله شنو غادي ندير هنايا؟ لي سوليسيون راني مثلتو دابا خصني نبدا نجاوب. اول حاجه خصني نمشي ندير هو هاد الانترفال خصني نشوفو فين كاين موان 5 بي سور 3 فين كاين هاد موان 5 بي سور 3 خصني نعرفها اكزاكتومون فين كاينه. موان 5 بي سور 3 الا قلبتو على لا ميزور برينسيپال ديالها غادي يكون هو بي سور 3 و بي سور 3 فين غادي تكون؟ فين تتكون بي سور 3؟ كنمشي نرسم الميدياتريس ديال هاد السيغمون بسرعه. انا نستغل التربيعات هنا باش ما يكونش عندي مشكل. دونك بي سور 3 تكون في هاد البلاصه هادي. هنا عندي بي سور 3 و اكزاكتومون في هاد البلاصه عندنا حتى هاد موان 5 بي سور 3 كاين هنايا موان 5 بي سور 3 مزيان. 7 بي سور 3 خص لانه هاد الانترفال هذا خص ضروري نعرفو فين كاين فيه لانه انا باغي ندير الريزوليسيون ديالي في هاد الانترفال وهاد لي بون خص ضروري نعرفو فين كاينين. 7 بي سور 3 فين تكون؟ باش نعرفو فين تكون هاد 7 بي سور 3 نمشي نقلب على الميزور برينسيپال ديالها. الا درت 7 بي سور 3 كوم سا تولي عندنا بي بلس 6 بي سور 3 تولي دونك غتكون بي سور 3 غتكون هي هادي. دونك موان 5 بي سور 3 كاين هنا و 7 بي سور 3 حتى هي كاينه هنا. تري بيان. دابا خصني نعطي لي سوليسيون. شوفوا معايا كنديروا لي سوليسيون الله يرضي عليكم.
كوسينوس ديال اكس غادي تكون كبر من ناقص واحد على جوج غير في هاد البليس هذا. داكوغ، يعني لي سوليسيون غيكونوا غير هنايا. دونك انا شنو غندير؟ غادي نمشي نشوف نطالق من هنايا ونمشي في هاد لو سونس. موان 5 بي سور 3 فين كاينه؟ ها هي هادي. دونك من موان 5 بي سور 3 حتى لهنايا كاينين لي سوليسيون. بمعنى انا شنو غادي نجي نكتب تحت من هادي؟ غادي نكون اي دابخي لو سيركل trigonométrique cosinus grand X كبر من ناقص واحد على جوج سي équivalent que grand X appartient. انا عطيت دابا لي سوليسيون، يعني فين يكون هاد grand X. دونك كوس grand X غتكون كبر من ناقص واحد على جوج في هاد البلاصه هادي. دونك من موان 5 بي سور 3 حتى لين حتى ل 2 بي سور 3 هي نكتبها موان 5 بي سور 3 حتى لين ما نكتبش 2 بي سور 3 لانه هنايا موان 5 بي سور 3 غتكون هنايا موان 4 بي سور 3 موان 3 بي سور 3 موان 2 بي سور 3 وغادي موان 3 بي سور 3 0 بي سور 3 وغادي. دونك موان 5 بي سور 3 تالين حتى ل موان 4 بي سور 3 موان 4 بي سور 3. داكوغ، اونيون لانه كيكون عندنا دوطخ انترفال. هاد البلاصه ما فيهاش لي سوليسيون. دونك هنا عندنا موان 4 بي سور 3 موان 3 بي سور 3 اللي هي موان بي موان 2 بي سور 3. هنا عاوتاني يبداو لي سوليسيون حتى لهنا. دونك من موان 2 بي سور 3 هنا واش نديرو انترفال فيرمي ولا لا؟ عندنا ايكال دونك انترفال فيرمي موان 2 بي سور 3 حتى لين حتى ل 2 بي سور 3 موان 2 بي سور 3 نبقى غادي هنا 0 من بي سور 3 هنا تكون 2 بي سور 3 2 بي سور 3 اونيون كوا 2 بي سور 3 3 بي سور 3 اللي هي بي. هنا ما كاينش لي سوليسيون في هاد البلايص هادو بي. وهنايا غادي تكون عندنا هنا 3 بي سور 3 هنا 4 بي سور 3. دونك عاوتاني لي سوليسيون يبداو من 4 بي سور 3 حتى لين حتى ل 7 بي سور 3 4 بي سور 3 5 بي سور 3 6 بي سور 3 اللي هي 2 بي حتى ل 7 بي سور 3. دونك من 4 بي سور 3 حتى ل 7 بي سور 3. دابا شنو درت الله يرضي عليكم؟ انا وصلت لهاد ليطاب هادي. دابا الامور راه ولات تري كلير. انا باش نكمل هنايا انا لقيت دابا لي سوليسيون ديال لينيكواسيون هما هاد لي زانترفال هادو. ولكن لي سوليسيون ديال لينيكواسيون عطيت غير لي سوليسيون اللي مرتبطين بين كرون اكس. انا خصني نرجع نلقى لي سوليسيون اللي مرتبطين بتي اكس. شنو تندير تحت من هادشي؟ شوف معايا الله يرضي عليك. وهادشي اللي تري امبورطون. غادي نمشي ندير اكس ابارتيان او تحت من هادي نقدر نمشي ندير هاك ايكيفالون تحت من هادشي ايكيفالون ندير هنا. فانا نكمل انا في هاد الورقه هادي. دونك ملي تنقول غران اكس دابا راه تقريبا سالينا. ملي تنقول غران اكس ابارتيان هاد لانترفال بمعنى غران اكس راه إلي كومبري اونتر موان 5 بي سور 3 et موان 4 بي سور 3. هاد اونيون تتعني او غران اكس يكون عاوتاني ابارتيان هاد لانترفال اللي هو موان 2 بي سور 3 et 2 بي سور 3 ou غران اكس تكون محصوره بين ماذا؟ بين 4 بي سور 3 et 7 بي سور 3. مزيان. دابا شنو غندير؟ كتبت لونكادغمون ديال غران اكس. دابا خصني نرجع للفاريابل القديم. باش نرجع للفاريابل القديم غادي نقلب هذيك الشونجمون اللي وضعت في الاول. الشونجمون اللي كنا وضعنا في الاول راه هي هادي. كنمشي لهاد غران اكس ونعوضو ب 2 اكس بلس بي سور 3. يعني هاد غران اكس اللي عندي انا هنا وهنا وهنا غادي نعوضو ب 2 اكس بلس بي سور 3 اونكادري اكس. ملي اونكادري اكس راه هادوك لي زانترفال اللي مرتبطين بالاكس راه هما السوليسيون ديال لينيكواسيون اللي تعطاتني في التمرين. دونك نمشي دابا نعوض غران اكس ب 2 اكس بلس بي سور 3. تولي هنا 2 اكس بلس بي سور 3 محصوره بين 5 بي سور 3 موان 4 بي سور 3 ياك. و
De même façon, 2x plus p sur 3, compris entre moins 2p sur 3 et 2p sur 3. D'accord? Ou, de même façon, on a 2x plus p sur 3, il est compris en 4p sur 3 et 7p sur 3. Chaque encadrant هنا خصنا نديرو خص يبقى ليا لداخل غير x. هنا وهنا وهنا يبقى لي غير x. دونك هنا شنو يولي عندنا؟ غنحيدو هاد بي سور 3 من هنا من هنا من هنا. دونك غنقص بي سور 3. شنو تبقى ليا؟ تبقى ليا 2x. هنا موان 5 بي سور 3 موان بي سور 3. هنا موان 4 بي سور 3 موان بي سور 3. و دو ميم فاصون هنايا غتولي عندي moins 2p sur 3, غنحيد p sur 3. بقى لي هنا 2x, هنا de même façon 2p sur 3 moins p sur 3, ou de même façon on a 4p sur 3 moins p sur 3. داخل تولي 2x, on a 7p sur 3 moins p sur 3. Par la suite, هنا تكون عندنا 2x, هنا إلا حسبنا هادي moins 6p sur 3 راه هي moins 2p. هنا إلا حسبنا هادي شنو تعطينا؟ تعطينا موان 5p sur 3. داكوغ؟ فوالا. هنا عاوتاني 2x محصورة بيناش تولي موان 3p sur 3 هي موان b. وهنايا تولي عندنا p sur 3. و إلا حسبنا هنا 3p sur 3 راه هي p. هنا 2x و 7p sur 3 موان p. هادي شنو تعطينا؟ تعطينا 6p sur 3 راه هي 2p. داكوغ؟ من بعد باش تبقى ليا غير x نضرب في 1 sur 2 هنا وهنا وهنا. إلا ضربت هنا في 1 sur 2 تختزل مع 2 تبقى ليا غير موان p. وهنا تبقى ليا x. وهنا إلا ضربت في 1 sur 2 تولي موان 5p sur 6. هنا دو ميم فاصون يعني تيبقى داكشي غير لونكادرمون. نضرب في 1 sur 2 تولي موان p sur 2. هنا p sur 6. هنا x نضرب في 1 sur 2 هنا تولي p sur 2. وهنا تولي عندي p. دابا انا لقيت لي سوليسيون. دونك اون كونكلي كوا اس كنعطي اس نكتب هاد لي زانترفال اللي عندنا هنا. دونك شنو نجي نكتب؟ لانترفال موان بي حتى لين حتى موان 5 بي سور 6 ياك اونيون لانترفال ديال موان بي سور 2 حتى بي سور 6 اونيون من بي سور 2 حتى بي بي سور 2 حتى بي. شير زاليف نتمنى تكونوا استفدتوا معايا وتبعتوا معايا لي زيتاب كاملين. دونك الله يرضي عليكم بالنسبه لهاد لي زينيكواسيون اللي بقاو هادو اللي بقاو دو ميم فاصون عندك هادي وهادي وهادي. هاد الثلاث هادي تقدروا تخرجوا بنفس الطريقه الله يرضي عليكم. داكوغ؟ بالنسبه لهاد الجوج لا سيونس بروشان ان شاء الله بيان لا فيديو بروشان غادي يكون على وحده فيهم. جو كخوا نقدر نخدم الاولى داكوغ والثانيه حتى هي راه بنفس الطريقه. الثانيه راه شايفين بحالها في الطرون كومان. هنا ملي تيكون عندنا غير اكس ما كاينش مشكل. على اي انا ان شاء الله غادي نحاول نخدم هادو كاملين. Et voilà, donc c'est terminé pour cette séance. Merci infiniment, chers élèves, et je vous donne rendez-vous la prochaine fois, Inch'Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.